السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف البنات، بزاف بزاف. سمحوا لي غبرت عليكم، راكم عارفين. اليوم غندير معكم ان شاء الله واحد الجولة في بيم ونشارك معكم بعض التخفيضات اللي بعض المواد اللي دايرين فيهم التخفيضات. بالنسبة لهاد المطيشه هاي نتوما البنات دايرة 23 درهم، هما منقصين فيها. بالنسبة لهاد ديليسيا البنات حتى هي زوينة، انا هي اللي كناخذ الصراحة، دايرة 13 درهم بحالها بحال عيشه، حتى هي حمراء من الداخل ماشي كحلة. بالنسبة لهاد الملحة دايرة 2 دراهم ونص، ولكن البنات كنصحكم بها راه كتكون زوينة رقيقه وبيضه، ماشي بحال ديك اللي كناخذو من المحلات كتكون غليظة وشوية كحلة، هذه رقيقه وزوينه. بالنسبة لهاد الموطارد حتى هو زوين، راه كان دايرة البنات غير 5 دراهم، ولكن مع هاد الغلا اللي وقع الاخر راه ردوه ب7 دراهم، حتى هو زادو فيه في الثمن. ولكن البنات qualité زوينة، انا هو اللي به كنخدم يعني وكي اقتصادي، انا كنشوفو يعني اقتصادي. المهم انا غادي ندور معكم ونوريكم بعض المواد اللي دايرين فيهم التخفيضات. دايرين حتى في هاد المعجنات هادوك خلاص، هادوك اللي فيهم 400 غرام دايرين غير 5 دراهم. هادو البنات هاد الماركة دابا تنوريكم سميتها، ها هي هادي دايرين فيها التخفيضات، لا في هاد المجعبه لا في السباغيتي لا في هذاك الفيس ديالها، كلشي دايرين. المهم دايرين فيهم التخفيضات. هانتوما هادي 9 دراهم، هما ردوها غير ب7 دراهم، هادي 9 دراهم و90 يعني بحال 10 دراهم، هما ردوها غير ب8 دراهم. هادي بالنسبة لهادي باقا في الثمن ديالها، هادوك اللي فيهم 400 غرام دايرة 5 دراهم. ولكن هذيك الماركة اللي وريتكم البنات ها هي هادي اللي دايرين فيها الاغلبية، دايرين فيها منقصين فيها، دايرين في السباغيتي في المجعبه، هي دايرة حتى هي 10 دراهم ردينها ب8 دراهم ونص، يعني بحال 170. هنايا بالنسبة عاود لهاد الشعرية نفس الماركة، هذيك الماركة البنات اللي وريتكم سميتها هي اللي دايرة لا في الشعرية لا في المجعبه لا في السباغيتي، يعني كلشي منقصين فيه. هذه دايرة 10 دراهم، دابا ردينها ب7 دراهم ونص بحال 150، لا 7 دراهم و90 يعني بحال 8 دراهم 160 البنات. نمشيو للسكر، السكر باقي في الثمن ديالو بحال 5 دراهم و80 يعني 6 دراهم. سنيده حتى هي البنات 9 دراهم و70 يعني 10 دراهم. المهم ناقصه راه في المحلات البنات دايرة 220 سنيده في الحوانت. بالنسبة لهاد الاتاي البنات انا ما عمرو ما جربته، حتى هو دايرين فيه منقصين فيه، كان واقيلا 7 دراهم و90 داير 7 دراهم. نمشيو اللي عندهم الدراري الصغار والوليدات، هاد les couches، هذا بومبيرس، هانتوما البنات الكبير فيه 56 قطعه، حتى هو دايرين فيه ال solde، راه كان 116 درهم، 117 درهم ردوه غير ب 106 دراهم. هذا دلع حتى هو منقصين فيه. المهم نتوما البنات فاش كتمشيو للبيم راه غادي تدوروا غادي تشوفوا الحوايج اللي منقصين فيهم، راه في نهار الثلاث كيديروا فيهم كينقصوا في بعض المواد. بالنسبة لهاد الجبن حتى هو منقصين فيه، كان داير 53 ردوه 50. بالنسبة للزبده حتى هي هاد بدويه دايرة 8 قول بحال 29 درهم، ردينها غير ب 25 درهم، حتى هي دايرين فيها برومو. يعني حنا رحنا كنمشيو للبيم كنضربوا دوره كنشوفوا الهميزات. بالنسبة للباهيه انا كناخذها البنات من الحانوت راه ب 240 يعني ب 12 درهم، هنايا راه دايرة ب 10 دراهم. هانتوما غتشوفوا دايرة 9 دراهم فاصلة 70 يعني 10 دراهم، راه ناقصه 2 دراهم على المحلات. وحتى في القرعة راه كاتبين 214 12 درهم. بالنسبة لهاد اتاي البنات حتى هو دايرين فيه برومو، هاد اتاي العز هذا وقيله حبوب، انا ما عمرني ما جربته، داير 32 درهم، هما ردوه ب 29 درهم فاصلة 90. دايرين لا فن ديال نص كيلو ولا في هاد الصغير، هاد الصغير ردينوه ب 12 درهم، حتى هو منقصين فيه. حنا راه كنمشيو للبيم كنشوفوا الحويجات اللي منقصين فيهم البرومو. راه المهم هما في نهار الثلاث كيديروا تخفيضات، اما كيديروا في مواد التنظيف، اما كيديروا في الحوايج ديال الاكل. المهم كل مرة فاش كيديروا التخفيضات. بالنسبة لهاد اتاي النشوة صافي. بالنسبة للسباع التحميس هذوك الشعرة هذوك راه دايرين 20 درهم، يعني ما دايرينش فيهم شي solde. بالنسبة لهذا راه دايرين فيه برومو البنات، هذا بيل زعما الصراحة فن. 12 كيلو، فيه 12 كيلو داير ب 139 درهم، يعني راه اقتصادي جدا، راه كيضرب لك هذا 139 درهم فاصلة 90. بالنسبة لهاد المواد هادو ديال السنان والاخر حتى هو منقصين فيهم. المهم نتوما ديروا دوره جولة وكتشوفوا التخفيضات اللي دايرين. بالنسبة لهاد ال papier ديال الطواليت اعزكم الله، هادو ما دايرينش فيهم شي تخفيضات، يعني الثمن ديالهم باقي شي مرات راه كينقصوا. بحال هذا كليوب راه كيردوه غير ب 20 درهم، دابا راه داير 22 درهم الثمن ديالو راجع لبلاصتو، يعني ما دايرينش فيهم شي تخفيضات. هذا دايرين فيه تخفيضات البنات، هذا ديال اليدين انا جاني اقتصادي، خديت حتى انا واحد جاني جد جد اقتصادي، فيه 6 البنات ب 19 درهم و90، يعني بحال 20 درهم، ولكن راه كيدي لكم هذا حتى ل 3 شهور. يعني شوفوا راه فيه 6 ديال ال papier cuisine، هذا راه ماشي papier toilette، هذا راه ديال اليدين اللي كنمسحوا به اليدين. بالنسبة لهادو عاود دايرين فيهم برومو اللي عندهم الوليدات هكا كيقراو كيمشيو للمدرسة ولا، راه فيها 12 قنينه ب 19 درهم و90، يعني بحال 20 درهم، حتى هو اقتصادي اللي عندهم هكا الوليدات. نجيو هنايا للزيت، الزيت هذه عافية دايرين 3 يطرو ب 59 درهم فاصلة 90، دايرينها هكا، يعني ما كنظن الثمن ديالها هو. بالنسبة لهاد راويه ثمنها حتى هو، يعني الزيت ما دايرينش فيها شي تخفيضات من غير راويه، راه كانت غالية دابا هبطات، راويه دايرة 88 درهم البيدوزه ديال 5 يطرو. عافية حتى هي الثمن ديالها 96 درهم فاصلة 90. ثمن الزيت الحمد لله البنات راه نقص شوية، quand même الزيت راه نقصات شوية. ويلور دايرة 107 دراهم، نقول بحال 108 دراهم، كيزيدو ديك فاصلة 90 يعني درهم، 108 دراهم ويلور. نجيكم البنات الهميزه، هاد الدقيق دايرين فيه برومو، هذا راه كيشكروه الناس، هذا ديال الخلاله 25 كيلو ب 82 درهم، اقتصادي جدا، يعني الناس اللي خداوه راه شكروه بزاف، و 82 درهم يعني 25 كيلو راه مخيرة. صافي هنايا هذاك الشيء اللي كيبقى من ديال الجمعة، هاد الحوايج اللي كيبقاو راكم شفتوا كل جمعه كيجيبوا حاجة جديدة. كاين هادوك العلاقات، كاين بيجامات، الصراحة هادو كاع ما صورت لكم الاثمنه. هاد العلاقات عاود كنعلقوا فيهم الكسوة. هادو زوينين البنات دايرين 59 درهم، هادو كيسخنوا رجلينا كتلبسوهم غير في الدار، هادو البنات راه ماشي ديال الخروج، دايرين 59 درهم. وبونتوفات عاود سخانين جاوني هادو زوينين. صافي وهاد البيجامات ديال الوليدات الصغار، كاين ديال الوليدات كاين ديال البنيات. وهاد المقالي راكم عارفين هادو اللي كيجيبوا داكشي ديال الجمعة. بالنسبة لعاود برومو هاد الشامبون البنات كارديوم دايرين فيه برومو 29 درهم فاصلة 90، بحال 30 درهم، اقتصادي حتى هو. وهاد فاتيكا، انا فاتيكا ما مجرباتوش، دايرين 3 ب 34 بحال 35 درهم. وكاين هاد كولغيت معاه داك الجلد bain de bouche ديال الفم سمحوا لي. صافي المهم انا خديت كادوم حتى هو زوين، هذا كادوم كما قلت لكم اقتصاد البنات داير 29 درهم فاصلة 90. خديت واحد، خداو هذاك الناس راه ما بقاش، انا خديت واحد وزادت واحد السيدة خدات واحد.